السلام عليكم حبيباتي الغاليات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير. خوتي خواتاتي ان شاء الله كاع راكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بهذا البغرير خفيف البنات، يجي خفيف زبدة ما شاء الله البنات، تاع بكري داك البغرير لا اضافه ولا زيادة، يجي ما شاء الله البنات. هنايا نسحقوا الفرفاره كيس ونص، حبه بيض، مغرف كبيرة تاع خميره كيميائية، خميره تاع الخبز، زوج مغارف تاع السكر، رشه تاع الملح، 3 نتاع الكيسان تاع السميد الرطب، السميد هذاك الرطب كاع البنات اللي جاي تقريبا كيما الفرينة. هنا انا نستعمل سميد مولا، يعني يجيني بزاف ناجح. درت 3 تاع الكيسان. هنا البنات ماشي مشروط ديروا بهذا الكاس، يعني كل وحده ودير بالكيله اللي تبغيها. اذا كانت العائلة تاعك صغيرة ديري بالفنجان ولا بالغرفيه ولا، انا هنا درت بالكاس. نديرو ديك المغرف تاع الخميره وزوج مغارف كبار نتاع السكر، نخلطو النواشف هكا غير بال fouet البنات كما راكم تشوفوا. جربوه يخرج لكم هشيش خفيف مثقب ما شاء الله. نفس الكيله اللي كيلتو بها السميد نكيلو بها الماء. عندي 3 كيلات ونص تاع الماء. هنا انا درت الكاس، ندير كملت بالكاس. ومن الاحسن البنات الكاس الماء يكون دافي، ما يكونش بارد وما يكونش حامي، يكون دافي باش هذاك السميد تاعنا يطلق لنا. درت 3 تاع الكيسان وها هو النص اللي زدته. اللي السميد نتاعها يشرب تشوف هي وعينها ميزانها، كاين اللي السميد نتاعها يكون يشرب ولا ما يكونش رقيق بزاف، دير قادر حتى 4 كيسان. خلط هكا بال fouet ومن بعد نبدا ندير بال mixeur برا هكا نميكسيهم غاية غاية حتى هذاك السميد يديرنا فقاعات. شوفوا حبيباتي هكا راني نميكسي. اللي وصلت هنا ما تنسينيش ولا ما تنسونيش بهذاك ال j'aime، اشتراك، تعليق شباب، اي حاجة يعني خلوها لي في تعليق هكا نتحفز ونعاود نخدم les vidéos. ونقعد البنات نميكسي. اللي ما عندهاش ال mixeur bras يعني تخدم بال fouet، بصح تديلها وقت بزاف، بصح هكا بال mixeur يعني بالخف هكا تميكسي. نقعدو حتى هذاك نحسو هذاك السميد رطابلنا، نزيدو نكملو. زدت هنا ديك الرشه تاع الملح، حبه تاع البيض، وكيس ونص خميره كيميائية، خميره تاع الكاطو هذه البنات. ها هو الكيس الاول، ونزيدو نص كاس، نص الكيس الثاني عفوا. شوفوا ها هو خليت نصه، نغلقه ونخليه نحتاجه مرة واحدة اخرى ان شاء الله. ونكمل البنات. هذا البيض تاني يعاون السميد تاعنا باش يخفاف. اللي عندها الزبيب دير حبات الزبيب هكا تخلطهم في العجين تاني يجي شباب. هنا ما كاش عندي متوفر، درته كيما هكا وهكاك وجا شباب. هنا كان عندي الماصو في الدار درته لهم للقهوة، جاهم ما شاء الله. mais كملت هكا البنات خلطته كاع غاية غاية. شوف وال mixeur البنات ما ديروش هكا بالطول، ميلوه شوية للجنب، يعني كي شغل ماشي راكي تخدمي في المايونيز، نميلو هكا بالجنب ونقعدو نضربو فيه باش ندخلو الهواء في هذاك البغرير. هنا كي كملت وميكسيته خليته حوالي 10 دقائق غير بين ما نقيت ال plan de travail ونقيت هذوك الصوالح مواعين. جبت المقله تاعي راهي تحمى، واللي عندها طاجين دير طاجين، المهم حاجة ما تكونش تلصق. وبديت نطيب فيه. شوفوا النار تكون متوسطه، ما تكونش قليله وما تكونش قاويه. ونخليه شوفوا يبدا يدير فقاعات ونحمروه غاية غاية من تحت، يجي ما شاء الله. جهيتكم في الجنة ان شاء الله. ودرت له هنايا عسل ودهان حميتهم هكا ودرتهم مع بعض باش يحليه. الله يحلي ايامكم ان شاء الله يا ربي، ونتلاقوا في فيديو اخر. مع السلامة.